يا جماعة كبسة. هلا بعد شعرك. بس قبل كده ولا مرة طبخت ونزل شعر بالأكل. جميل. Love you سوسو يا عمري. ابوسش. وين الدبس فليك؟ عندي مطربان كبير يا ولد. هاتي هاتي اعطيني بسمعة. ليه؟ خلص بدي افضي مجال. Okay خلص بعدين. اذا ما عاد كبسة سكري ما بدي. سكينة عم توجعني. يا جماعة سريعة كثير، قولوا ما شاء الله. خليني اسكر. بخفف خلص تكرم عينك هلا بخفف. يعني مو بايدي، سبحان الله هيك السرعة فيني، مو بالايد يعني. ما بعرف يمكن اخذ اطباع امي. الله الله. انا عم برجف رجف بالشغل، عم بخلع كلي. لا لا يعني انا هيك سريعة ما شاء الله عني. سوسو بدنا live يا روحي. انا مو من جماعة ال live، انا ال live انا وال live ات صحبة. رح اسوي بطاطا فروج كثير كثير طيبة على اصولها. تابعوني حبايبي، اعملوا لي follow. اذا ما في تكبيس خلوني اسكر، بتنضر صفحتي والله. يعني مو كذب، ما عم بمزح معكم لحتى تكبسوا. بالعكس باردة. لا لا أمير أنا سريعة، أنا أخذ من عادات أمي. مو بإيدي السرعة، بحاول إني أبطئ، بحاول إني أكون استغفر الله. أمي تعبت والله. رح نعمل ساعة متعلمة أنا، ما تعودت. روحي يعني نعمل. ما عندي مشكلة والله، متعودة. عسل كثير طيب العسل معهم. أحس إني اشتغلت كثير. أنا قلت لها أمي بكرة بس أتجوز، إذا لو ما أطبخ طبخة بطبخها قبل بيومين. لا بتستعجل خبي بالشغل، انشحطتي وراهم مثل اللي بس عندي بالبيت. ايه قال، ايه قال وحدة عند أهلها بتكون غير. بكرة بصير مثل أمي سريعة والله. بتعرفي إني فعلا كنت بالشغل كثير سريعة يعني. يعني أخلص الشغل، خلص الشغل بده مثلا يوم كامل أخلصه بنص ساعة لهالدرجة. بس سبحان الله يعني مو مشان شيء والله، مشان يحطوا لي علامة حلوة بالشهادة والله. ايه وحطوا لك يعني. حطوا لي. ما رح اشتغل فيها، مو عندي دبلوم بكره بس اقدم. فرحانة عليه محطوط بالبيت الدبلوم. دبلوم والله ما بشوف التعليقات، ما عم بشوف والله. إذا حدا عم يحكي معي je suis désolée parce que je vois pas, je vois rien. أمي ايش رأيك أعلمك اليوم كلمة فرنسية اللي بعرفهم؟ ايش في كلمة ما بتعرفيها بال هيك عربي ما بتعرفيها بالفرنسي؟ ثقيلة على لساني، في كلمات ما بقدر ألفظها. قولي le français c'est difficile pour moi. Le français c'est facile. Facile يعني c'est صعب. Difficile pour moi. Facile صعب. ايه difficile. Facile سهل. Facile difficile. بعرف كم كلمات ما بعرف ألفظهم. Difficile difficile. أو قولي ايش بدنا نقول؟ قولي لنا كلمة بالعربي نقوله بالفرنسي. كبسولي قلبي. ما شاء الله عني خلصتهم ها. ما ترققيهم، بكره نرقق. ما عم برققهم. ايوه سمكي لا تخافي، الفرن كثير شاطر عندي. هون بيطلع مع احلاهم السمك. يعني ما بحب. غسلي البطاطا. ايه ايه هلا بس اخلص. مين عم تعطينا تعليمات؟ ما حدا دخله، ما بحب حدا يعطيني تعليمات رجاء يعني. ليه ما بتستقبلوا ما بحب حدا يعطيني تعليمات لاني انا ما بعطيهم تعليمات. لان انا بطبخ كثير وما بقول لهم اعملوها وغسلوها. ما بحب هالعادة، أنا عم بعرف إيش عم بطبخ للولاد. بعدين أمي متقنة والله. ها لقيت بطاطا تحت. قلبيها هيك بهالشكل يطلع لك كل اللي على السطح. Okay. خدي هي بغسلها. حسبتهم. طب زحيها هلا هيك. اوف عشان بتجيني جولات. يا جماعة كبسوا لاخذ جولات بعد شوي. شكله ما ضل. إيه خلص ما ضل ما ضل. رح اشغل الفرن. اعطيني اغسلها، بحب اغسل اغسل الشغلات يعني. انا هلا هي بتسعى فيها، لا بدي احطها بهي هلا لبليل هي. يا وبلادي هوا. شلون بتقدري تشتغلي وما تغني؟ حسب، احيانا انا ما بحب احكي انا وعم بشتغل. لا انا بحب اغني انا عم بشتغل، بحس بيطير الوقت. وين السكينة؟ قمت الحلبية يا يوم أصيلة والله، بس ما بقي. كروه. يلا ها. وين معدلة لهون؟ اي والله. ايش قد؟ لحظة، ايش قد بتعيني الفرن؟ أنا 180 هيك بعلي للأخير بصراحة، بس بقلبها بحطها فوق تحت فوق تحت. إيه. أنا ما عندي كفوف، حاضطر أعمل بإيدي. طاهرة والله، متحممة ومتوضية. روحي ولا؟ يلا تعي غسليها، تعي ديري الكاميرا، هاتي. روحي قوام قوام. لوين أروح؟ روحي هيك، تعي. ها ديري الكاميرا. ما شاء الله هالكم. يلا غسليها وصفيها، بدي اياها تصفى. بس كثير. لسه انا بعمل البطاطا بالفاروج قبل بوقت ما لا وفليفلة حمراء وشوية سفرنجي وزيت زيتون وبابريكا وعسل وثوم. وهلا شو عشان تطلع البطاطا فاروج. هلا هدول بيطلعوا مشويات، شو ما احلاهم شكلهم. هدول بتشربوا قلبا جوا. هلا ما احلاهم بصيروا. يلا بصير. عيوني كبسولي ابوس كان انا اللي مو ضايفني يضيفوني لبن، لا ما بدها لبن، اللبن بيكسى بصير قاسي. لكن ما بدها لبن. حطي لها، حطي لها طحينة. ولا ولا ولا، انا بعرف ايش عم بسوي. لبن، اذا عندك كولا حطي شوية كولا سودا. قهوة. لا لا كولا سودا اذا عندك ونقعيها فيها فرجة بتطلع. كولا لونها اسود. بتقولي سر مطاعم من شو، انا بعرفها. هي بتطلع فرجة. هاي التبلة كنا نشويها وين؟ هلا يجي كان كنا ناخذها نشوي بالصنم، ننقعهم قبل بيوم ونشويهم أطيبن على المنقل. فرجة. ليه بدنا نطلع نعمل باربيكيو؟ ايش يعني باربيكيو؟ يعني مشاوي. ان شاء الله. يلا هاتي بقى، هاتي حاجتها، حرام كل هالمي عم تكبيها. لا عم بغسلهم فوج فوج. يلا. لانه لانه كثير البطاطا، يعني اذا غسلت لها ممكن رح يموتوا. طيب خلي حطي هدول اللي غسلتهم هلا لبين ما اغسل الباقي. لا بدي اياها تصفى المي، بتجقجق لي الدنيا، خليها شوي عندي. يلا قبل ما اصوب، ليه ماني مصوبة؟ ما بسوى اني اغسل لاني ارجع احط. حبايبي ضيفوني المضايفني، كبسونا، الله يسعدكم. حبايبي follow follow. يا امي مش الموز، شهاني على الموز. ايه لونه. ايه عن جد. بكره لازم تجيبوا موز وفواكه. فايدة لي فواكه. أنا ما بحب الفواكه، لهيك ما بجيبها. لا ما بشتاق لها. تحبيها وما تحبيها، بتعرفي إنه هي لها فوائد كثير الفواكه؟ ما باكلها، ما بعرف ليه. لا لا بحب يمكن الكرز، الخيار، هيك شغلات يا خس، ايه. فيهم سكر، سبحان الله كل شيء طبيعي مفيد، فيهم سكر طبيعي، فيهم يعني ايه. مفيدين كثير. تفاح بحبه شهوة كل شهر مرة. بدك تجلي هي الصينية سوسو. يا استني. استني شوفي ما احلاه. هيك جسمي انا والله. زي اطول. فرجة دخيلك دخيلك الطول هلا عم بسمع. يا الله شو هي الرعشة؟ اعطيني البطاطا، هاتي هاتي البطاطا. كل سنة وانا انصفت طيب معك؟ زي ما أنا. كتي شوي شوي، كتي هيك، استني هيك. أمي بدك أعمل أنا أحرك أنا؟ كتي ليه عم تحطي ايدك؟ لا عادي مغسلة أنا. يلا حطي وحكي رح اصور انا. ما ليه الكاميرا؟ ما بقدر. ما غطيه، ايه غطيه. استني ما رح يسع، بدنا شيء اكبر. والله رح يكبكب. هلا قولي بتدبل. هي شو بدك امي؟ خلص. شعور حلو. لا في هيك منيح هيك. أمي شيلي الجلد مليان سعرات. معك معك خلي مشان هو بيعطي طعم طيب بالشوي. تعالوا يا عمري تعالوا على الكبسولة، قلبي هلا بدي اصير 100,000 هلا. شوفوا على عناد، غسلي لي هدول وهاتيهم طبيتيهم على عناد المضغوطين، بدي اصير 100,000 تكبيسة. أمي قريبه؟ ليفي يا ريت تعملي معروف. لا قصدي بطاطا. ايه غسليهم حطيهم بالك تجلي لي الجلد. لا قصدي مية البطاطا. لا أمي بتعرفي شنطة الفخ، بدي كفوف، جيبي لي كفوف بدي. ما لقيت بالالدي، لازم اروح على الكليم. والله يا جماعة أنا كل ما بجلي إيدي بتتنفخ هيك، بيطلع لي فقاعات فيها وبتصير تحرقني. هلا كان عندي زيت السمسم. يمكن معي أكزيما ولا لا؟ ما معي أكزيما. طلعي لي هذا بايش الزيت؟ هذا زيت.